ابو شاهين، سمعونا على صفقة ابو شاهين يا شباب. شنو يا ابو شاهين؟ سلامات طلعي. حيا الله ابو شاهين، نورت جبور. شنو سلامات ابو شاهين؟ خويا راجع، السلام عليكم. اول شيء وتحياتي للشباب الطيبة، الله يحفظكم وعلى راسي اخوتي. توني راجع من هذا وهاي جيت المشاهد، بس كراما لاهلي وناسي واخوتي وتاج راسي من الصغير للكبير. اهل شاطئ التاجي اجيتكم لان انقلبت على راسي، على راسي انتم وجبور وكل العشاير على راسي، جبر وما خبر على راسي والنعم والنعم. اكراما اجيت لاخوتي اهل شاطئ التاجي، هذا واحد. اثنين لان انقلبت بالسيارة لعيون شيخ عمر الجبوري وعريسنا عبد الله وسيف القريشي واخوي ابو زهراء وكلكم على راسي من الصغير للكبير. لكن هسه انقلبت بالسيارة واللف صور برجلي. تمام، وتحياتنا لكم على راسي وربي. الحمد لله على السلامة. ها شنو؟